السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم استاذ انس زين الدين. بعد ما شفنا الجزء الاول في الدرس ديال جينيراليتي سيغ لي فونكسيون، شفنا كيفاش نقدروا نكالكولي ولا نقدروا نديتيرميني ولا لو دومين ديفينيسيون. الوغ اليوم غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نشوفوا واش عندنا فونكسيون بير ولا فونكسيون امبير، يعني غادي ندرسوا نيتيديو لا باريتي ديال واحد لا فونكسيون. الوغ لي فونكسيون اللي عندنا سواء تكون عندنا فونكسيون بير ولا فونكسيون امبير. دونك باش تكون عندي فونكسيون بير سي سولمون سي الا كان عندي موان اكس appartient au domaine définition. غادي نشوفوا شنو كيفاش يقدر يكون عندي موان اكس appartient au domaine définition. لا كونديسيون الثانيه خاصها تكون عندي اف دو موان اكس، يعني نمشي نعوض في لا فونكسيون، نعوض اكس باغ موان اكس، ولا خرجت لي اف دو اكس كنقول ديك الساعه راه عندي فونكسيون بير اولا داله زوجيه. في لا كونديسيون الثانيه الا زعما بغينا تكون عندنا واحد لا فونكسيون امبير. دونك غادي نشوفوا هذا الكور ومن بعد غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش نفهموا اكثر هادشي. باش تكون عندي فونكسيون امبير سي سولمون سي الا كانت عندي دونك الكونديسيون الاول كتبقى هي الا كان عندي موان اكس ابارتيان دي دو اف، والا كان عندي موان اف ولا اف دو موان اكس كيف قلنا لنا. دونك اشاك فوا كنعوض اكس بموان اكس في لا فونكسيون خاص تخرج ليا موان اف دو اكس، ديك الساعه كنقول بلي الفونكسيون عندي امبير. الوغ باش نفهمو اكثر غادي نشوفوا واحد الامثله عندي هنا. الوغ الفونكسيون الاولى عندي اف دو اكس كتساوي 3 اكس او كاري موان 5. داكوغ. دونك اول حاجه غادي نفكر نديرها هي انني خاصني نديتيرميني الدومين ديفينيسيون. علاش نديتيرميني الدومين ديفينيسيون؟ باش نعرف هذيك لا كونديسيون الاولى ديال موان اكس ابارتيان دي دو اف. دونك اول حاجه خاص تحقق لي هاد لا كونديسيون. لا كونديسيون الثانيه خاص تكون عندي يا اف دو موان اكس خاصها تخرج ليا اف دو اكس اولا تخرج ليا موان اف دو اكس. الا خرجت لي اف دو اكس كنقول فونكسيون بير، خرجت لي موان اف دو اكس كنقول فونكسيون امبير. دونك غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نحسبوا لو دومين ديفينيسيون. تو سامبلومون الدومين ديفينيسيون ديال هذه سي بولينوم، دونك واحد الحدوديه. الدومين ديفينيسيون ديالها دي دو اف كيساوي ار. ديجا شفنا هادشي في البارتي الاولى ديال الكور، قلنا الا كانت عندي بولينوم الدومين ديفينيسيون ديالها كتكون ار كامل. الوغ خاصنا نديتيرمينيو لا كونديسيون الاولى واش فيريفي ولا لا، زعما عندي موان اكس ابارتين دي دو اف ولا لا. دونك باش نديتيرميني هذه غادي نشوفوا هنا واحد الطابلو عندي. كيف كنلاحظوا هنا عندي واحد الطابلو. الا بغينا تحقق لي لا كونديسيون ديال موان اكس ابارتين دو اف خاص يكون عندي لونسومبل سونطري، يعني عندي واحد المجموعه تعريف سونطري، يعني عندها بحال عندها التماثل. كيف كنشوفوا هنا عندي موان لانفيني بلس لانفيني راه هي ار، دونك راه حيت ار هي من موان لانفيني بلس لانفيني. الا كانت عندي ار ايطوال مثلا ولا ان ايطوال، المهم شي اونسومبل ايطوال صوف زيرو، دونك شي اونسومبل من غير زيرو، فاوتوماتيكمون كيكون عندي سيستيم اولا اونسومبل سونطري. الا كان عندي شي اونسومبل ما عدا العدد زيرو، الا كان عندي شي اونسومبل ما عدا واحد جوج اعداد اللي كيكون اكس وموان اكس، دونك بحال مثلا هنا عندي موان 1 و 1، تقدر تكون عندي موان 2 و 2، تقدر تكون عندي موان 3 و 3. الا كان عندي واحد الانترفال حتى هو في لا سيميتري، بحال دابا كنشوفوا هنا موان 4 و 4. داكوغ. بالنسبه لي سيستيم نون سونطري هما هادو، بحال مثلا عندي هنا 0 بلس لانفيني، سيستيم نون سونطري حيت ما فيش لا سيميتري، حيت مثلا لا سيميتري ولا المقابل ديال مثلا جوج هو ناقص جوج، وناقص جوج ما كاينش في هذا الانترفال، دونك ما عنديش لا سيميتري. الوغ هنا مثلا عندي ار ولا شي اونسومبل ما عدا العدد واحد، يعني الا عطيت اكس هي ناقص واحد فموان اكس هي واحد، دونك هذا سيستيم نون سونطري. لا ميم شوز هنا عندي موان 1 2، هنا عندي موان 4 3، دونك هادو سو سون دي زونسومبل نون سونطري. الوغ اي فوا نلقى شي اونسومبل بحال هذا نعرف بلي لا كونديسيون الاولى اي فيريفي، نمشي غير نديتيرميني لا كونديسيون الثانيه. دونك هنا غادي نقول لا كونديسيون الاولى فيريفات لينا في هاد لا فونكسيون. الوغ نمشي دابا لا كونديسيون الثانيه نشوف واش فيريفي ولا لا. الوغ اشاك فوا نلقى اكس في لا فونكسيون نعوضها بموان اكس، دونك غتولي عندي لا فونكسيون ديال موان اكس شنو كتساوي، هي 3 فاكتور دو موان اكس لو 2 او كاري موان 5. حنا كنعرفوا موان اكس او كاري سي اكس او كاري، دونك غتبقى لي هي 3 اكس او كاري موان 5. الوغ كنلاحظوا هذه راه هي اف دو اكس، يعني لقينا اف دو موان اكس ايكال اف دو اكس. الوغ ان كونديسيون هذا ان داله عندنا هذا، دونك كنقول سي اون فونكسيون بير، دونك اف اي بير. داكوغ. دونك ساهله. دونك باش نيتيديو لا باريتي ديال واحد لا فونكسيون خاص لا كونديسيون الاولى تحقق ليا. باش تحقق ليا لا كونديسيون الاولى خاصني نشوف داك الطابلو، راه غادي نخليه لكم في الجروب. خاصني نشوف داك الطابلو يعني واش عندي اونسومبل سونطري ولا لا. الا كان عندي اونسومبل سونطري دونك لا كونديسيون الاولى فيريفي، كنمشي غير لا كونديسيون الثانيه نشوفها واش فيريفي حتى هي ولا لا. الوغ نشوفوا لا فونكسيون الثانيه شنو عندي جي دو اكس كتساوي 3
sur x. Alors déterminer l'ensemble, le domaine de définition. Alors اش خاص يكون عندي d de f égale x appartient à R, d'accord, tel que x يكون différent de 0. alors هنا لاحظنا غنلقاو d de f شنو هي r هنا ايغال r ما عدا العدد 0، خاصها تكون ليا ديفيرون دو 0، دونك ما عدا العدد 0. الوغ لا لاحظنا هذا راه كاين عندي في السيستم لونسومبل سونتري هو هذا. الوغ عندي هو هذا، دونك لا كونديسيون الاولى فيريفي، نمشي نتاكد من لا كونديسيون الثانيه. الوغ غنمشي للجي دو اكس وغادي نعوضها بالجي موان دو اكس. اش غتولي عندي؟ هي 3 على موان اكس. الوغ غتولي عندي هي موان 3 سور اكس. لا لاحظنا هذه راه هي موان جي دو اكس، دونك غادي نقول باللي جي دو موان اكس égale moins g de x. وهذا la condition ديال les fonctions impaires. alors غنجي هنا ونقول ليه بلي الفونكسيون g i impair. متفقين؟ دونك لا باريتي واحد الحاجه سهله. الوغ نديرو واحد لونسومبل ولا نديرو واحد لا فونكسيون اخرى باش نتاكد باش تفهموا هادشي اكثر. نشوفوا هاد لا فونكسيون ديال f de x كتساوي، دونك f de x كتساوي لا racine de x sur 2. متفقين؟ الوغ اشنو غادي ندير هنا؟ خصني نديتيرميني دي دو اف. شنو هو دي دو اف؟ هو اكس ينتمي الى ار، بحيث هادشي اللي وسط الغاسين كاري خاصو يكون سوبيريور او ايغال 0، دونك غنقول اكس سوبيريور او ايغال 0. الوغ الدومين ديفينيسيون شنو هو؟ كيساوي هو من 0 بلس لانفيني. هنا كتكون توجور اوفير، هنا عندي او ايغال دونك غتكون فيرمي. متفقين؟ الوغ هذا سيستيم نون سونتري. كيف كنلاحظوا هنا عندي هاد السيستيم نون سونتري. الوغ كنجي هنا كنقول ليه لا فونكسيون ولا لا كونديسيون اللي ما تحققش ليا، دونك اف ني بير ني امبير. يعني هاد لا فونكسيون ما دار لا زوجيه ما دار لا فرديه. الوغ الجزء الثاني سهل هنا. نتمنى تكونوا استفدتوا ونشوفوا فيديو جاي ان شاء الله.